أحمد محمد محمود حامد عاقب قاسم شاهد فاتح رشيد حاشر بشير مشهود داع نذير هاد شاف ماح مهد ناه منج نبي رسول تهامي أمي أبتحي هاشمي حريص عزيز رحيم رؤوف مجتبى طه مرتضى قاسم مصطفى حامٍ أولى ياسين ولي مزمل مدين مدثر طيب مصدق منصور ناصر آمير مصباح نزاري حجازي مزري قرشي حافظ نبي التوبة صادق كامل عبد الله أمين حبيب الله كليم الله صفي الله نجيب الله حسيب خاتم الأنبياء شكور مجيب رسول الرحمة مقتصد حفي قوي معلوم مامون مبين حق أول مطيع ظاهر آخر يقيم باطن حكيم كريم سراج سيد محرم منير مبشر مكرم مطهر مذكر خليل قريب جواد مدعو عادل خاتم شهيد شهير رسول الملاحم صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله عليه وسلم